من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله هو الله الذي لا إله إلا هو. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. الملك القدوس المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض. وهو العزيز الحكيم.